السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بأحسن صحة وتم حال. يلا بينا نسمي ونصلي على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بما اننا بقى يا حلوين ان احنا اول الشهر، وانتوا عارفين ان انا بحب اعمل معاكم الفيديو ده، فيديو المشتريات اللي هو ايه بتاع المنظفات. تمام، بجيب كل حاجة اللي هي ايه بتقضيني كده يعني الشهر كله زي ما انتوا عارفين. من بريل بقى لعجينة غسيل لاريال لكل حاجة. فانا ايه جايبها. جبت الحاجات، قلت بقى عشان ايه، بما ان الاسعار مش عارفة واخدانا ورايحة بينا على فين، كل شوية ترفع وكل شوية الدولار يرفع وكل شوية الاسعار ترفع، فمش عارفين والله العظيم. يعني ربنا يرحمنا ويرحم الناس بصراحة كلها، لان اللي بيرسى علينا بيرسى على الناس كلها. تعالوا بقى نشوف ايه جايبين ايه. طبعا كل حاجة غليت، فما طبعا مش هتيجي على المنظفات ومش هتغلى بالعكس. فدوت اللي هو البريل. الكيلو كان الأول ب5، دلوقتي بقى ب8. تمام. زي ما انتم شايفين كده، انا بحب اجيب السايب، لان طبعا لو جبت اللي هو الازايز اللي هي على بعضها ده، اللي هي بتبقى ازازة البريل، ما بتقعدش بصراحة يعني. فانا جايبين اهو يجي 5 كيلو، 5 في 8. طبعا انا كنت بقى ايه بخصص كده مبلغ، بخصص مبلغ للايه للمنظفات. تمام. وادي 3 اهو. صراحة هو ريحته حلوة، اللهم صل على سيدنا محمد، مفعوله احلى كمان. اهو كده ايه 5 اكياس. بحب انا اجيبه كده. طبعا عندي علبة بحط فيها. بصوا العلبة ديت انا مستنيها اما تخلص، لان ده نوع غير اللي انا ايه جايباه. بصوا دوت ده كان جوز ريح شرقة وكده تبع الشغل، جابها لي على بعضها. كانت من قيمة والله شهرين، كانت ب50 جنيه، 5 كيلو ب50 جنيه. فانا ايه مش عايزة احط ده على ده، فاهميني، لاني يعني ده نوع وده نوع. فانا قلت ايه دوت بخليه يعني لمثلا الغسيل الاطباق، مش عارفة ايه. اما دوت لو في حاجة زفرة ولا حاجة ريحته حلوة. تمام. احط فيه طبعا، بس ايه اما اخلص يعني ايه اللي هنا ده. ايدينا اللهم صل على سيدنا محمد. بصوا بقى عجينة الغسيل طبعا جليت رخرة، كانت ب5، بقت ب7. وفي نوع ب4، ده ب4. تمام. اهو مش عارفة، حتى بقت يعني بقت مية. كانت الاول تمسكيها كده تلاقيها يعني سميكة معاكي مش سايلة. دي بصوا بقت مية، مش عارفة ما جربتهاش، بس يعني كل حاجة اتغشت وكل حاجة ايه مبقتش يعني زي المفعولة زي الاول. بصوا بقت مية. ارجعوا كده الفيديوهات هتلاقي كنت جايباها، كانت يعني اكنها شفتي البلوزة بتاعت النشا، كانت زيها كده برضو. جايبة 5 برضو. ادي 3، يبقى ادي 3، قصدي وادي 2، يبقى ايه كده 5. تمام. ايه تاني؟ طبعا السلك برضو جبت سلك، كان فاضل حوالي 8 جنيه. جاب لي بيهم من هنا. في برضو بصوا دي اللي هي ام4. تمام. الفرق بقى بينها ايه؟ مش عارفة، دي بحس اللي هي مزرقة شوية ودي بيضة. اهو برضو خففوها برضو. اهو ايه تاني؟ اللهم صل على سيدنا محمد. بصوا بقى دوت كرور. فانا مش عارفة افتحه، خايفة افتحه بصراحة. لا استني يا رب. بصوا كرور، اللي هو كرور الخاف، بحطه لو في بقع ولا حاجة في قلب الهدوم. اهو انا مش عارفة افتح. لا اهو بايظ. انا خايفة لا يبقع الدنيا عندي. تمام. هنا بقى الايه الشوكولاتة المسحوق كل مادة، وعمالين يطلعونا في انواعات واشكالات غريبة، والوزن متعفرت كالعادة. مش عارفة هنعمل ايه تاني. بصوا ده ايه، ثواني بس كده. هو انا لسه ما جربتوش برضه. اهو بصوا كده برائحة منعشة، مش عارفة اسمه ايه. ما علينا. انا بصوا كل شهر بحاول ايه يعني اجيب شكارة
واولى عينها للشهر اللي بعديها ما بتقعدش. فالمهم ده تاني، يعني جبت ده تاني نوع عجيبه اسمه مكسب، مش عارفه ايه المكسب بقى دوت. دوت اللهم صل على سيدنا محمد. 10 كيلو، مش عارفه الوزن فين. 10 كيلو ب150 جنيه. تمام. لسه هجرب اهو الوزن اهو. 10 كيلو ب150 جنيه. فهي بصراحة ريحتها حلوة، بس انا اهم حاجة يعني ايه تشيل البقع وكده. طبعا ما بحطهاش لوحدها، الغسالة الاوتوماتيك دي بحط معاها مكونات اللي هي العجينة، بحط شوية كرور، وساعات بحط زهرة بيضة. تمام. فانا هجربها واشوف، والله اللي لقيتها حلوة من اول غسلة هجيب شكارة كمان وعينها، لان الاسعار كل مدى بترفع. فهجيب شكارة تانية عقبال ما دي تخلص، هتكون دي بقت وصلت ل200 جنيه، فاهمني؟ فانا هجيب شكارة كمان وهركنها برضك عشان خاطر الايه، الاسعار اللي عماله ترفع دي كل يوم. تمام. الحاجات دي بقى بتقعد معايا ايه، يعتبر شهر كده. حط كله بقى يا روجي عبيه، حط كل نوع لوحده. تمام. فبما ان بقى المدارس خلاص اهو ما عادش يعني فاضل لها الحاجات بسيطه. طبعا كنت جايبه لهم كذا دسته، مش عارفه اوديهم فين. كنت جبت لهم شويه حاجات كده بسيطه اهيت برضك، شويه اقلام عقبال بقى ايه ما باباهم يجيب لهم. دي حاجات للدروس يعني مؤقتا كده، لكن حاجات المدارس الترم التاني اهو، دي حاجات يروحوا بقى الدروس وكده يمشوا بيها. لكن ادوات الترم التاني لسه بقى ايه باباهم اللي هيجيبهم لهم من مكان كده، هو بقى يجيب براحته على قد ما هيجيب. بس كده كانت ايه هي دي باشتراطاتي. صراحة صرفت صرفت يعني، بقول لكوش انا ما صرفتش، لا صرفت. يعني طبعا كفايه حاجه الغسيل ديت وحاجه المنظفات دي لوحدها، تبقى انا بخصص مبلغ يعني بعيد عن الاكل والشرب ده لحاجه الغسيل. تمام. كل المنظفات عشان ايه ما اقعدش كل شويه ايه اروح واشتري. ومبحبش انا اجيب الحاجات اللي هي القطاعه دي، بحب اجيب حاجتي كلها تبقى موجوده عندي في قلب البيت، وقت ما احتاجها هلاقيها. بس كده. طبعا الكرور معرفتش افتحه معاكم عشان خاطر اني مفيش عايزه اجيب له علبه زي دي كده واحط فيها، لان كل ما احطه في ازازه بيشرخها من تحت، وبلاقي ايه نزل بقى علي على الفرش. بس كده يا حبايب قلبي، وكانت دي المشتريات بتاعتنا. فقولوا لي بقى طبعا الاسعار، انا مش هسألكم على الاسعار لانها في كل حته يعني بتبقى رافعه بطريقه ربنا يرحمنا بصراحه، يعني طريقه فظيعه جدا. فبس كده، اذا كان عجبكم الفيديو بقى ما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. ومع السلامه حبايب قلبي.